عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوف العملية الدفن، شوف شي العملية ديال الدفن. تكا خويا الشكر، شوف اللي قطع الصلة مع الله سبحانه وتعالى وما كتصليش، ها المصير. ها شبر 74. بسم الله. شي يلي دي ديال عباد الله ودي الورث لهذا واكل ديال هذا، ما المصير؟ شي المصير تبان ليا واكل ديال الإيتامى، تبدا تضرب في الدجاج المحمر وتضرب في اللحومات والناس دي ليهم ديالهم، وكتحلف بالله كتقول لعباد الله والله ما ديت لهم ديالهم. سيروا للمحكمة، ها المحكمة، شي ها المحكمة ديال الله سبحانه وتعالى، ها المحكمة ديال الله، ها المصير. تمشي لواشنطن، تجي للحفرة، شي المصير، ها المصير ديالنا، ها هذا هو المصير. الله يرحم هاد الناس كاملين، هادي راه عبرة هادوك الناس اللي كيديو ديال عباد الله واللي ما كيصليوش. صالحوا مع الله سبحانه وتعالى، ما يدوم حال، داي مع الله سبحانه وتعالى.